في قلب البحيرة كان في طفل اسمه ياسين. عنده 5 سنين. بيروح مدرسته الخاصة كل يوم، وبيضحك وبيلعب ويجري في المدرسة، ويحضن أمه أول ما يرجع البيت بكل براءة زي النسمة، ووشه منور بحنية الدنيا كلها. بس في يوم الدنيا سكتت، وياسين رجع من المدرسة ساكت ووشه متغير وعينيه فيها خوف. ومامته حست إن في حاجة غلط، حاولت تخرج وتحاول كمان تخرجه معاها وتفهم منه وتسمع منه كمان، بس لسانه دايما كان مربوط كأنه شايل حاجة أكبر من سنه. وبدأت علامات الخوف تظهر في صحته وفي نرفسته وفي رفضه إنه يروح المدرسة، ودموعه بتنزل من غير ما يتكلم. قلب أمه كان بيتقطع، فقررت إن هي تاخده لطبيب نفسي، وهناك طلع الكابوس. الطبيب قال ستعرض لاعتداء داخل المدرسة، والكلام وقع على أمه زي الصعقة. فين؟ في المدرسة، المكان اللي المفروض يكون أمان للأولاد. التحقيقات بدأت وكل الخيوط وصلت للشخص ده، محدش كان يتخيله أبدا. راجل كبير في السن، عنده 79 سنة، بيشتغل مراقب مالي في المدرسة. راجل بيقول عليه الناس إنه المفروض إنه محترم، لكن اللي عمله ما يتقالش عليه أبدا إنه رحيم. إنه راجل بشع، والجريمة أبشع بكتير. النيابة وجهت له تهمة بهتك عرض طفل باستخدام التهديد والقوة، والقضية تحولت من مجرد تحقيق لمطالبة بعدالة حقيقية. كمان شارك في الجريمة دي مدرسة وناني المدرسة، كانت بتساعد الراجل ده إنه تجيب له الطفل لحد عنده في أماكن مختلفة زي ما هو قال، سواء كانت في الجراج أو في الحمام كمان. وكان بعد ما بيقوم بكل الطرق البشعة مع طفل صغير بالشكل ده، كانت بتحميه وبعد كده بتدخله الفصل تاني. وفي مرة كمان قال إن الميس دي كل حاجة، لكن برغم إن هي كانت حاسة إن في حاجة، سكتت وما اتكلمتش. في أول جلسة في المحكمة تم تغيير وصف القضية، واتأكدت التهم عليه بشكل رسمي. القضية بقت رأي عام، وصوت يونس بقى صوت كل طفل محتاج حماية. بس بعيد عن المحاكم، يونس بقى طفل تاني، الخوف ملأ عينيه، وسكوته بقى وجع مستمر. أمه بتحاول ترجع له ضحكته، لكن هي كمان كانت مكسورة. وفي أول يوم في الجلسة ابتدت إن هي تجيب ابنها بس بشكل مقنع شوية، بحيث إن هي تقدر إن هي تحافظ على صورته ومحدش يقدر يتعرف عليه. ولبس ساعتها سبايدر مان، وحس وقتها إنه لازم إنه يجيب حقه. القصة دي فتحت عيون ناس كتير، وقالت لكل أم راقبي واسألي وخافي على ابنك واسمعيه كمان، وبلاش إن احنا نبطل نسأل أولادنا، أو نبطل إن احنا كمان نمنعهم من الكلام معانا. وبهنا كمان نفهم إن العدل مش بس كلمة في المحكمة، ده أمان لطفل وضمير مجتمع. ولما نسكت عن الظلم بنسمح له بكتير جدا إن احنا ما نقدرش إن احنا نحمي أطفالنا. هي دي المحكمة وهو ده الحكم، ولسه كمان في حكم رباني. نتمنى لك ياسين حياة جميلة وصحية وأفضل بكتير.